معلقه حلوه من الكزبره الناشفه، معلقه من البابريكا، معلقه من الفلفل الاسمر، معلقه من الكمون، ومعلقه من بهارات السمك. التتبيله دي حلوه جدا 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 لاي تتبيله اسماك. انا بعتمد على التتبيله دي على طول. واروح حاطه ليمون بالشكل ديت، اعصر بقى ليمون بالشكل ديت، اعصر حوالي اهيت بالنظام ديت. حطيت حوالي 3 ليمونات، وهحط معلقه خل كبيره حلوه كده، وهقلب كل الكلام ده كويس جدا. هنقلب، بس طبعا دي مش هتنفع تقلب معانا. هنقلب نلبس كلافز كده في ايدينا ونقلب عشان التتبيله كلها تشرب في السمك. التتبيله دي حلوه جدا جدا، ريحتها حلوه جدا. البهارات دي بتيجي بتاعت السمك، دي بتيجي من عند العطار، واللي هو عايزه ب5 جنيه مثلا بهارات سمك، بتبقى حلوه جدا. ولو مش موجوده مش متاحه مش مهم، هي كفايه البهارات اللي احنا حطيناها حلوه جدا برضو. اهي بنفس الشكل كده، حلوه قوي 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 التتبيله ديت. هسيبها بقى في التتبيله دي شويه لحد ما نعمل شويه رز ببصل حكايه. هنعمل شويه الرز ونرجع لهم تاني وهنقليهم وهقول لكم الكفر بتاعها ايه، وهنعمل شويه سلطه. الاكله النهارده حلوه جدا جدا. سمك الفيليه ديت او السمك اللي هو البياض، قشر البياض زي ما بتقولوا عليه يعني، حلو جدا وبيبقى سهل في العمايل وفي نفس الوقت مش مكلف. نجيب بقى هنا حلتنا اللي هنعمل فيها شويه الرز. هنعمل شويه رز حلوين جدا، رز صياديه بس بطريقه حلوه قوي بتاعه المطاعم، حلوه قوي هتعجبكم. هنجيب حله فاضيه كده ونحط فيها شويه زيت. انا كان عندي زيت بتاع سمك شايلاه، قليت بيه مره وشيلته، فصفيها احطه هنا اهو بالشكل ديت. صفينا الزيت وحطينا فيه البصلايه مكعبات صغيره كده. هسيبها بقى لحد ما تبقى لونها لون البني داخله على الحرقان، بس مش تتحرق عشان الرز مش هيبقى ليه طعم. هسيبها كده شويه افضل اقلب فيها، بس ما تسيبهاش وتخرجي يعني، خلي ايدك فيها كده وانتي واقفه معايا. فين اخواتي حبايبي اللي اتفرجوا عليا؟ فين لايكاتكم وتعليقاتكم يا حبايب قلبي واختكم؟ عايزه الكل يعمل لي تعليقات حلوه كده من قلبه، ويدعيلي دعوتين حلوين، لان انا محتاجه الايام دي دعوات من قلوبكم ليا فعلا، ولكم بالمثل فيها. هفضل اقلب فيها كده بالشكل ديت. وهو البصل بيدي لون، هحط له شويه ملح. الخطوه دي بتدي له طعم حلو قوي اهو بالشكل ديت. هو لسه ما اداش اللون اللي انا عايزاه. تاكلوا احلى شويه رز صياديه والله العظيم، حكايه حكايه حكايه. ودي معلقه من الهريسه اللي احنا حطيناها، التتبيله اللي احنا حطيناها عامه على السمك، خدت منها النص معلقه ديت هحطها هنا كده، تديها تيست عالي قوي وتديها طعم حلو جدا. وهقلب كده شويه عليها، وهحط عليها طماطميه صغنونه مقطعه مكعبات. شوفوا صغيره قد ايه. هتقولي ليه يا ام يوسف حاطه عليها طماطميه؟ جربوها بس بالطريقه دي هتعجبكم جدا. شويه الرز دول حكايه حكايه حكايه. وهنا عقبال ما البصله تاخد لون هنعمل الكفر بتاع السمك. هنحط حوالي كوبايتين دي من الكبار حلوين كده بالشكل ديت اهي. عليها معلقه كوبايه زي دي كده نشا اهي، عشان قرمشتها تديها قرمشه حلوه جدا اهي بالشكل ديت. هنحط كركم بالشكل ديت. هحط بهارات سمك. هنحط فلفل اسمر، لا اكتر ولا اقل. هي دي التتبيله، هي دي التتبيله بتاعت كفر الخارجي للسمك. عشان يطلع مقرمش معاكي ولونه ذهبي اعمليه بنفس الشكل ده. وهو ده اللون اللي انا عايزاه للبصله. شايفين لونه عامل ازاي؟ بني جدا مش محروق. هنحط ميه بقى على المقدار بتاع الرز بتاعنا بالشكل ده كده. ممكن ميه مغليه او ميه من الحنفيه عادي اهو ده الشكل بتاعه. هسيبها بقى تجلي خالص، وبعد كده اروح غاسله الرز حطاه. هو ده بيبقى لون الميه بتاعت الرز الصياديه، وطعمه حكايه. انا دوقت الميه اللي عشان ادوق ملحه حكايه. يعملوه بنفس طريقتي. هسيبه بقى يجلي عقبال ما نحمر السمك. دي كده التتبيل علقنا خلاص على الميه. دي كده الكفر الخارجي بتاع السمك. هناخد منه بوله زي دي كده، زي نص كوبايه على بوله فاضيه زي ديت، اروح حاطاها هنا كده
وراح عاملاها بنربوها بشويه ميه بالشكل ديت. حلوه قوي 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 الطريقه ديت. بدل ما تعمليها من للدقيق، لا انا عايزه اعمل لها كفر يكون حلو وفي نفس الوقت مقرمش ويدي طبقه حلوه جدا للسمكه. جربوها هتعجبكم قوي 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 الطريقه دي. هعملها كده زي العجينه اهي، هفضل اضربها كده كتير وهو ده بقى قوامها اللي انا عايزاه. جربوها بنفس الطريقه دي هتعجبكم. وده هو السمك اهوت. هروح اعملاه الحته دي كده، جايباه كده بالشكل ديت. هحطه هنا الاول اهوت، وبعد كده اروح حاطاه هنا بالشكل ديت. جربوها هتعجبكم قوي قوي بالشكل ديت اهي. لازم تتغلف يمين وشمال بالشكل ديت. هفضل اقلب كده اهيت. هي فضلت تعمل معايا التتبيله بتاعت الرز اهيت. هي كده تمام التمام. غسلت الرز كويس قوي. معايا كيلو من الرز المصري العادي، هحطه بالشكل ديت. هو كده طلع على قد المقدار اهوت، دوبك تجيه على قد المقدار بالظبط الحمد لله. خدوت الملح بتاعه مظبوط الحمد لله. هسيبه بقى كده لحد ما يغلي، اغطيه واخليه يغلي. زي ما قلت لكم هنعمل السمك بالتتبيله اللي قلت لكم عليها. هنجيب بالشوكه كده، هنحطها هنا في التتبيله دي كده، وبعد كده اروح حاطها هنا. هنعمل كل السمك بالشكل ده اهوت من التتبيله اللي انا عملناها ديت، وبعد كده اروح حاطها هنا اهيت بالشكل ده. هجيبها بالشوكه وبعد كده اروح عاملاها في التتبيله زي ما انتم شايفين كده، وراها عاملاها كده. هعمل كل الطريقه بالشكل ديت طبعا عشان ما نوسخش نفسينا. هعمل كده بالشوكه، هتساعدك كتير قوي عشان الدقيق ما يعجنش منك اهوت بالشكل ديت. هيتغلف معاكي بسهوله. هنفتحه كده عشان يبقى سليم اهوت. هنغلف كل الطريقه. السمك كله هنغلفه كده وهنحطه في على طبق او على شبكه عشان نقليه مع بعض اهوت. التتبيله ديت حلوه جدا جدا، والطريقه دي حلوه قوي للتكليف السمك اللي هو القشر البياض ديت او وممكن برضه تعملوها كده لو انتوا عايزين الكفر مرتين، تعملوه هنا كده كده اهوت بالشكل ديت اهوت. وبعد كده ترجعوا تحطوه هنا في الخلطه اللي انا عملتها ديت، وبعد كده تطلعوه هنا تاني ونفس الموال ده كده برضو، وهتعملوها كده. هيعمل لك التغليفه اللي انت عايزاها دبل، وفي نفس الوقت هتبقى حلوه جدا. ممكن تعملوها كده وممكن تعملوها كده. هغلفها بالشكل ديت. هنغلف كل الكميه بالشكل ديت. ومعانا زيت طبعا على النار بيتقدح كويس قوي اهي. تفضلي اعملي كده تطبطبي عليها كده، وبعد كده اعملي كده هيتغلف معاكي بالشكل ديت. هعمل كل الطريقه بالشكل ديت. وحطينا زيت غزير حطيناه بالشكل ديت. مش قادره اوصف لكم مع اللون الذهبي بتاعها حلو جدا زي ما انتم شايفين كده. اللهم بارك ما شاء الله عليها، حلوه جدا جدا. جربوها بنفس طريقتي ديت هتعجبكم قوي اهي. اقلب كل الكميه كده بالماسك اهوت. اللهم بارك اللهم بارك. حلوه قوي قوي قوي. ريحته وهو بيتقلي اساسا حلو جدا اهوت. في نفس الوقت هو مش المكلف للغايه. هو اي نعم مش كتير، مش كميه كتير، بس حلوه عشوه خفيفه وفي نفس الوقت مش مكلفه. يعني هو الكيس معايا عمل 85 جنيه على ما اعتقد. مع قولي الحاجات بتاعته اللي انا عملتها معايا قولي 100 جنيه. مع الرز يعني قولي الاكله كلها هتعملك في حدود حوالي 120 130 جنيه. شويه سلطه مع شويه رز مع طبق سمك زي ده. اكله حلوه وفي نفس الوقت مش مكلفه 300 و400. وفي نفس الوقت يكون اكله فيها بروتين. الاكله دي حلوه جدا جدا. فيها فوسفور، قصدي سوري، فيها فوسفور حلو قوي. جربوها بنفس الطريقه طبعا. يعني السمك اللي هو البولتي والمكاريل والاسعار الخياليه بتاعت الاسماك اليومين دول، السمك ده حلو جدا. قشر البياض ده حلو. انا مش عارفه احنا عندنا بنقول عليه سمك فيليه، في ناس بتقول عليه قشر بياض، بس حلو جدا مع شويه الرز الصياديه
اهوت. اللهم بارك اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله على شويه رز، الله اكبر، حلوين جدا زي ما انتم شايفين كده. اللهم بارك، حلو قوي قوي قوي، اقسم بالله ريحه الرز تخليكي تاكليه ني. بصوا اللهم بارك عليه ما شاء الله عليه. لسه عايز يستوي شويه، هسيبه شويه، لسه شويه عليه. هنطلع بقى السمك بتاعنا كده، هو بياخدش وقت على النار، خلي بالك عشان ما يتحرقش منك، ويكون معاكي شبكه زي دي كده تحتيها صينيه عشان نطلع عليها السمك كله بالشكل ده. اللهم بارك على السمك، لونه حلو جدا وقرمشته هتبقى حلوه جدا. الكفر بتاعها اللي انا عملته، انا عايز اسمعكم بس الكفر بتاعها، اول ما يبرد شويه هسمعه لكم. لسه حلو قوي، جربوه صدقوني هيعجبكم جدا. وبكده تبقى هي دي اكلتنا النهارده، شويه رز اللهم بارك ما شاء الله عليهم، وده السمك الفيليه. والله ما قادره اوصف لكم خربشته عامله ازاي ولا طعمه حكايه. انا عايزه اوريكم بس الخربشه بتاعته عامله ازاي، اكيد سامعينها، حلوه جدا جدا، وبياضها من جوه حلو قوي. ادي كده هفتح لك واحده، بصوا من جوه ابيض ازاي وجميل جدا، بالتوابل بتاعتها حلوه قوي، والكفر بتاعها ده حلو جدا. وشويه رز اللهم بارك حلوين جدا مفلفلين، وشويه سلطه خضراء بقى بالبقدونس والبتاع، حكايه يعني مش قادره اوصف لكم على الطعم. وتبقى دي اكلتنا النهارده، اتمنى تعجب حضراتكم، ودمتم بخير يا كل حبايبي. اتمنى ان انتوا تجربوها وتقولوا لي رايكم في تعليقاتكم الجميله. واللي ما اشترك، واللي اول مره يشوفني ويشترك في القناه بتاعتي، يشترك على الفيسبوك ويتابعني عشان يوصلكم كل جديد. دمتم بخير يا كل اخواتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.